السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم مرطب ديال نوتروجينا، عبارة على حليب كيخص البشرة اللي هي جافة، يعني كيخص ال visage وكيخص كذلك الجسم ديالنا. بالنسبة للناس يعني اللي كيعانيو من مشاكل هاد الجفاف ديال البشرة ولا مثلا الجسم، فبالنسبة لهاد الحليب هذا راه صراحة راه فعال وعن تجربة. الناس اللي عندهم ديك النشوفية في البشرة ديالهم في الجسم ديالهم يعني غادي يستعملوه بكل اريحية. صراحة هاد نوتروجينا كيقيدوها بزاف اطباء ديال البشرة والجلد، كينصحوا بها صراحة. هذا عبارة على حليب كما كتشوفوا، يعني في la texture ديالو عبارة على حليب، يعني ماشي كريم، يعني كيليق لجميع انواع البشرة، surtout البشرة اللي تتكون يعني معرضة للجفاف بزاف وكذلك الجافة. بالنسبة لهذا الحليب هذا ديال نوتروجينا فيه 250 ml، تيكون في les paras، تيكون كذلك في الصيدليات. يعني هذا الحليب هذا صراحة عنده واحد ال prix ولا واحد الثمن اللي هو مناسب جدا، يعني ما كيتعداش 70 درهم في ال paramédical، وراه فعال عن تجربة. كذلك كيقوم ب réparateur، يعني réparation، يعني le corps ديالنا. صراحة راه فعال، ما فيهش مواد اللي هي بحال البارابين، بحال الروائح، بحال داكشي يعني اللي كيخرجوا على الجسم، ما فيهش بتاتا. يعني غادي تستعملوا هذا بكل اريحية صراحة. وبالنسبة لهذا يعني هاد الحليب هذا يعني تقريبا جوج ولا مرة على حسب جوج ديال الاستعمال، جوج ديال مرات في اليوم، داكشي على حسب يعني المبتغى ديالك. بالنسبة لهاد المنتج ديال نوتروجينا صراحة عندهم منتجات اللي هما طبيين 100% وزوينين و efficaces. يعني قبل ما تستعملوا هاد الحليب هذا ضروري le corps ديالكم تيكون نقي من الشوائب من الاوساخ، عاد كتستعملوا هاد الحليب هذا. يعني اللي كاع استعملتو مثلا ال visage ضروري كديروا واقي شمسي ديالكم، باش يعني حيت اي حاجة ديال الترطيب كنبغيو نديرو عليها écran solaire مثلا الا درنا على حسب البشرة ديالنا. كما كتشوفوا بالنسبة لعند نوتروجينا فيها بزاف ديال الانواع، فيها بزاف ديال كل منتج عنده الدور ديالو في le corps. هذا ما كان، يعني حتى الثمن ديالو راه مناسب جدا، ما كيتعداش 70 درهم، وزوين و efficace وفعال عن تجربه.